أهلا وسهلا فيكم. اليوم رح أحضر معاكم وصفة كيكة القهوة بالقشطة، وهي أول وصفة حلويات تعلمتها. وصفة كتير سهلة ولذيذة. مكونات صنع الكيك: 4 بيضات، كوب ونص من الطحين المنخول، ملعقة صغيرة من البيكنج باودر، ملعقة صغيرة من الفانيليا ورشة ملح، 3/4 كوب سكر، 3/4 كوب زيت نباتي. للسيرب نحتاج إلى 4 ملاعق كبيرة من السكر، ملعقة كبيرة من القهوة سريعة الذوبان، كوب ماء. وللخطوة النهائية بنحتاج إلى علبة قشطة. الخطوة الأولى بنقوم بتجهيز المواد الجافة. بنضيف رشة الملح، ملعقة البيكنج باودر إلى الطحين، وبنقلبهم جيدا. لتجهيز المكونات السائلة بنضيف البيض اللي لازم يكون على درجة حرارة الغرفة، وبعدين نقوم بخفقه بالخلاط اليدوي. نضيف الفانيليا ونستمر بالخفق حتى تمتزج المكونات مع بعض. بنضيف السكر ونستمر بالخفق حتى يمتزج السكر ويذوب مع البيض. بنضيف الزيت وبنستمر بالخفق لمدة دقيقة باتجاه واحد. بعد ما جهزت المكونات السائلة رح نقوم بإضافة المكونات الجافة إلها بشكل تدريجي، مع استمرار عملية الخلط على سرعة بطيئة وبحركة دائرية وباتجاه واحد لإدخال الهواء إلى داخل الكيك. وبنستمر بإضافة كل كمية الطحين حتى تمتزج بشكلها النهائي. بعد ما صار المزيج جاهز رح نوضعه في قالب الخبز، ويجب دهن القالب بالزيت ورشه بالطحين أو استعمال ورق الزبدة حتى لا يلتصق الكيك في القالب. ندخلها إلى الفرن لمدة 30 إلى 35 دقيقة على درجة حرارة 180 مئوية، ولازم ما نفتح الفرن في 20 دقيقة الأولى حتى تنجح عملية الخبز. لتحضير السيرب بنضيف كوب الماء اللي يعادل 250 ملي، السكر والقهوة سريعة الذوبان، وبنحركهم بشكل جيد إلى أن تذوب تماما. بعد إخراج الكيك من الفرن من الممكن أنه نتأكد من نضوجه بإدخال خلة الأسنان في وسطه، وعند إزالتها يجب أن تكون جافة تماما. نقوم بعمل ثقوب على سطح الكيك وهو ساخن، ثم نضيف السيرب حتى يشربه كاملا. بعد ما يبرد الكيك نقوم بإضافة القشطة على سطحه ونفردها بشكل متساوي. وهيك بتكون خلصت وصفتنا. جربوها وشاركوها مع الناس اللي بتحبوهم، وشاركونا برأيكم في التعليقات، واعملوا لايك وشير للفيديو وسبسكرايب للقناة، ولا تنسوا تفعيل جرس التنبيه حتى توصلكم الوصفات الجديدة. وصحة وهنا.